بونجور بونجور او بونسوار على حسب اخباركم ايه. يا رب تكونوا بخير وكويسين. هنعمل ايه بقى النهارده؟ هنعمل النهارده اكزرسيس، شويه اسئله كده حلوه. يا ريت نكون شفنا الحاجات اللي فاتت، الفيديوز اللي فاتت، وركزنا فيها كويس قوي. اول سؤال عندنا قبل ما نبتدي الفيديو هنقول ايه مع بعض؟ هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال اللي قدامنا ده complete avec un article indéfini، ولما نسمع كلمة indéfini نفتكر على طول un وun ودي. indéfini un وun ودي، تمام؟ طيب طبعا الان للمذكر، الان للمؤنث، والدي للجمع. ونبتدي مع بعض، يلا بينا. كلاس بنقول un كلاس لان هو مؤنث، هيبقى un كلاس. في كده ماتر، ماتر اللي هو المدرس ده ماسكولين، يبقى ان ماتر. جارسون، جارسون اخرها اس وجمع هتبقى دي جارسون. ايكول، ايكول اولها حرف فويال ولكنها ايه؟ مؤنث، هتبقى اون ايكول. مترس واخرها اس يعني مدرسات، وجمع هتبقى دي مترس. إلاف اخرها اس هتبقى دي زيلاف. في اخرها او، وفي معناها اصلا بنت، معناه يبقى دي معناها اللي هي ايه؟ اللي هي ان. وطبعا enfant بنقول، ممكن نقول ان enfant، ممكن نقول une enfant، هتنفع للاتنين، هنحط ان وخلاص عشان دايما المذكر بيكسب للاسف يعني. garçon هيبقى ان garçon ومعناها ولد. choisis la bonne réponse، برضو هنا article indéfini. ان ولا une ولا دي؟ une école. maîtresse une maîtresse. élève اخرها اس هتبقى ايه؟ trois élèves، 3 تلاميذ، يعني des élèves هي. جارسون ان جارسون، كلاس اون كلاس، وماتر اخرها اس يعني مدرسين بس رجاله، هتبقى دي، مش هتفرق رجاله او ستات، المهم ان هو جمع بياخد دي. كومبليت افيك لي مو سويفون، اكمل عن طريق الكلمات دي. طبعا قبل ما نعمل كومبليت نقرا الكلمات كويس. اون و ا سابيل مابيل اليف، جميل، يلا بينا. اول حاجه جو بولين، جو مابيل اللي هي دي، je m'appelle Pauline. Je suis une maîtresse. أنا أكون مدرسة. Dans la classe، جوه الفصل. Il y a des élèves. جوه الفصل في تلاميذ، des élèves. C'est c'est maître de mathématiques. لا استنوا كده عشان أنا اتلخبطت. في حاجة ناقصة، يبقى c'est un maître de mathématiques. لا مفيش حاجة ناقصة، تمام كده. Il s'appelle John. شوفوا بقى، انا بقول لكم ركزوا وانا مش بركز. شفتوا بقى؟ ينفع كده؟ يلا بينا. هنا مي لفراز او ماسكولين، يعني حط الجمل دي في الماسكولين في صيغه المذكر، هي مؤنث خليها مذكر. الي اون في، ال هتبقى il، ايه هتنزل زي ما هي، وان هتبقى ان، وفي هتبقى جارسون. الي اون في هتبقى إلي ان جارسون. لازم نركز في كل كلمه. اليس اي اون مترس. طيب اليس مثلا خليها ايه؟ خليها اي اسم راجل، جون مثلا، وايه زي ما هو، وان هتبقى ان، مترس هتبقى متر. جون اي ان متر. جو سوي اون élève، انا اكون تلميذه ولا حاجه. جو سوي ان élève، مش هنغير بس غير ان هنا كده. جو سوي اون élève، انا اكون تلميذه، هتبقى جو سوي ان élève، انا اكون تلميذ وبس. احنا كده حولنا الجمله من الفيمينا للماسكولين. هنا بقى من الفراز او فيمينا، حط الجمله في الفيمينا العكس. جو سوي ان جارسون هتبقى ايه؟ جو سوي زي ما هي اون، وجارسون هتبقى في، انا اكون بنت. جون اي ان élève هنخليها اليس، هنعكس ايه اون واليف زي ما هي بتنفع للبنات وللصبيان. إلي ان متر هتبقى إلي، هتبقى ال ايه اون مترس. هو يكون مدرس، هي بتكون مدرسة. ميلي فراز او بلوريال، حط الجمل في البلوريال. إلي ان élève هو بيكون ايه؟ élève. إل دي هتبقى إل بالاس، وفيرب اتر ايه هيبقى سون، وان هتبقى دي، وإلاف هنحط لها ايه في الاخر؟ هنحط لها اس. ils sont des élèves، هما بيكونوا تلاميذ. elle une fille هتبقى ال اخرها او اس، sont des filles واخرها برضو اس.
هتبقى ال سون دي في. بعد كده عندنا ايه؟ سي اون كلاس. سي احفظوا معايا جمعها ايه؟ جمعها سو سون. مهم قوي قوي قوي. سي جمعها سو سون. سي اون كلاس، هذا يكون فصل. سو سون دي كلاس واخرها او اس. سو سون دي كلاس، دول بيكونوا فصول. سي اون كلاس، سو سون دي كلاس. سي جمعها سو سون. مهم مهم مهم، اديني قلت اهو. ايه رايكم ناخد درس جديد النهارده؟ هناخد بس الكلمات بتاعته، اوكي؟ مش هناخد جرامير، نخلي الجرامير المره اللي جايه. يلا بينا نتكلم على اون كلاس، اللي هو درس في الفصل. اون كلاس دون لا كلاس، جوه الفصل il y a un tableau. في الفصل يوجد تابلو، اللي هو ده اللي هو البورد. une fenêtre وشباك. une porte باب. des bancs ديسكات. une chaise كرسي. et une table ترابيزة. جميل جميل. نقول تاني. dans la classe il y a un tableau, une fenêtre, une porte, des bancs, une chaise et une table. تمام تمام. طيب dans mon cartable، جوه شنطتي il y a، في ايه في شنطتي؟ il y a des livres كتب et des cahiers كراسات. j'ai une trousse، وعندي مقلمة، أنا عندي مقلمة. dans ma trousse، جوه مقلمتي. dans ma trousse، جوه مقلمتي il y a un stylo، فيها قلم ستيلو، قلم أزرق زي ده. deux crayons، 2 قلم رصاص. une gomme جومة et une règle مسطرة. نقول تاني. dans mon cartable il y a des livres et des cahiers. j'ai une trousse. dans ma trousse il y a un stylo, deux crayons, une gomme et une règle. حلو كده؟ حلو كده وبس. دي الكلمات اللي عندنا، تعالوا مع بعض نقراها. ان تابلو اللي هو البورد. اون فيناتر شباك. اون بورت باب. ان بانك يعني اللي هو الديسك. في كمان عندنا اون شاز كرسي. اون تابل ترابيزه. ان ليفر كتاب. ان كاييه كراسه. اون تروس مقلمه. ان ستيلو القلم الازرق. ان كريون القلم الرصاص. اون جوم جومه. اون راجل مسطره. ان كارتابل شنطه. اون كلاس فصل. وفي بقى تحت هنا مو ما ومي. طيب ايه الفرق ما بين مو وما ومي؟ تيجوا نشرحها على السريع. مو وما ومي يعني الحاجة بتاعتي. لو الحاجة بتاعتي دي حاجة مذكر هنختار مو. يعني مثلا كاييه دي كلمة مذكر، هنختار قبلها مو. مو كاييه معناها كراستي، لأن كاييه مذكر. طب لو هي حاجة مؤنث، مثلا تروس دي كلمة مؤنث، هنختار قبلها ما تروس يعني مقلمتي. طب لو هي جمع، أي كلمة جمع، مثلا ستيلو وآخرها اس في الآخر، هنقول مي ستيلو، سواء كان الجمع ده مذكر أو مؤنث. كده كده إن شاء الله هناخد الأدوات الملكية وهنحفظها مع بعض. في هنا فوق دون وإليا. دون يعني بداخل، وإليا يعني يوجد أو موجود أو أهو. ماشي. في هنا فراز ريتونير، يعني إيه؟ يعني كلمات كده أو جمل نقراها مع بعض. جيكري افيك لو كريون، أنا بكتب بالقلم الرصاص. ماشي. جيكري افيك لو كريون، جيكري ده. جيفاس افيك لا جوم، افاس يعني يمسح. جيفاس افيك لا جوم. Je regarde le tableau، أنا أنظر إلى البورد. Je regarde le tableau. Je regarde. J'ouvre la porte. J'ouvre la porte، أنا بفتح الإيه؟ الباب. J'ouvre la porte، أنا أفتح الباب. Je suis dans la classe. Je suis dans la classe، أنا أكون داخل الفصل. Je suis dans la classe، verbe être. يبقى دي فيربات مهمة نعرفها. j'écris أنا بكتب. j'efface أنا بمسح. je regarde أنا أشاهد أو أنا أرى. j'ouvre أنا أفتح. je suis أنا أكون. بار الانترو، احذف الجملة الكلمة المختلفة. جم في راجل ستيلو، طبعا في يعني مش معقول يكون ايه دول كلها ادوات مدرسية والفي دي هي الوحيدة اللي ايه اللي يعتبر ما تنفعش. بونك كاييه كريون تروس. بونك كاييه كريون تروس، يبقى على طول بونك، صح كده؟ طيب كلاس ايكول بورت إليف. كلاس ايكول بورت إليف. إليف كلهم جماد وده الوحيد اللي بني آدم. مترس تروس كارتابل كلاس. مترس تروس كارتابل كلاس. مترس. إليف إيكول كلاس جاردان.
élève école classe jardin. طبعا élève école وكلاس وجاردن وايه élève. تمام. طيب في كمان عندنا هنا complète avec un article indéfini. عندنا indéfini تاني. طيب جميل عشان نركز مع بعض. trousse هتبقى une trousse. enfant un enfant. crayon un crayon. porte une porte عشان هي مؤنث. école آخرها اس هتبقى des écoles. classe une classe. fenêtre une fenêtre. stylo des stylos عشان جمع. وجاردن بنقول un jardin يعني حديقة. ومتر طبعا un متر يعني مدرس. أول ما نقول indéfini نفتكر un يعني indéfini un وun ودي لأن في défini وفي indéfini. الانديفيني اللي هي un وun ودي. qu'est-ce que c'est؟ ما هذا؟ ايه ده؟ بتبقى الإجابة عاملة ازاي؟ دي طبعا هنا يا إما بتبقى بسي يا إما بتبقى بسوسون. سي لو الجاي وراها مفرد وسوسون لو الجاي جمع. مهم قوي الكلام ده وقلت لكم احفظوا كويس قوي سوسون. يبقى كاسكو سي معناها ما هذا. بتبقى الإجابة يا بسي يا بسوسون. طيب هنحل مع بعض. دي كده مجموعة من الكريون كتير قوي. كاسكو سي ce sont des crayons. دي اللي مرصاص. طيب دي اسمها ايه؟ une règle. qu'est-ce que c'est؟ c'est une règle. دي كده qu'est-ce que c'est؟ c'est une cartable. un cartable. تمام؟ ده ايه ده؟ يبقى كده ده c'est un crayon. دي ce sont des livres. وده c'est un stylo. يعني القاعدة بتقول ايه؟ القاعدة بتقول ان لما اقول سؤال، ركزوا معايا كويس قوي، لما اقول سؤال كاسكو سي ومعناه ما هذا، بتبقى بالإجابة بإيه؟ سي ان وبنقول اسمه مذكر مثلا سي ان ستيلو، أو سي ان وبنقول اسمه مؤنث سي ان تروس مقلمة. طب احنا لو عندنا كذا حاجة، عندنا مثلا قلمة كتير، هتبقى سو سون وهنجمع هنقول دي ستيلو ونزود لها اس في الاخر. تمام؟ يبقى لما بنقول كاسكو سي اللي قدامنا دي بنجاوب يا اما بسي ان او سي اون او سو سون لو هو جمع. تمام؟ وطبعا الدي والاس في الاخر للكلمه اللي هنكتبها. هنا مثلا عندنا دي كده هتبقى سي ان كريون سو سون دي ليفر وده سي ان ستيلو وبس. هي دي الفكره كلها. مهم جدا الكلام ده، وده بيأسسنا وبيخلينا نعرف الفرنسي كويس ويبقى سهل علينا المرات اللي جايه. هنكمل مع بعض المره اللي جايه ان شاء الله، لان احنا عندنا المره الجايه عندنا جرامير مهم قوي قوي قوي. فيرب افوار من اهم افعال الفرنسي، لازم نحفظه كويس جدا جدا لانه بيجي كل سنه معانا على طول. تمام؟ اشوفكم على خير الفيديو الجاي واقول لكم ايه دلوقتي. او ريفوار، باي باي.